بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح، وأن يرحمنا ويرحم موتانا وموتى المسلمين. كبرات أحواتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ربي سبحانه وتعالى وفقنا ننويح جزي سومناوي استمهرو نوسد لنا. الحمد لله رب وفقنا كتاب التوحيد الذي هو حق الله على العبيد قبل أستاذ شحتنا استزلو ودينا كوموين خالي كتاب تبناي عقيدة زملكتوين ببوان نريد أن احنا كشف الشبهات بالوين جميرنا نيرنا، لكن أبي يوتيوب وين زي كله ناي توحيد الحمد لله رب وفقنا كبونا قناة أفريقيا ديو نروح وإنا مالتيو بزح جزية تدقاقيمو زي حتى تابتي معالتاوي أعمال النسرحو مسناي سلاتنا تتحازي مسناي طهارات تتحازي كم تنستبهالو له أبو حتى الملسن زمتزيمو بو مسرد دما أبناي فقه اسكخن جمر دماني لنا إن شاء الله. فقه كتاب بالله عبي كتابيو عمدة الأحكام زبلالو كتاب ناي عباداتيو أبو كن رئينا مالتي تا كتاب عمدة الأحكام تبل تدقى رخيبنا دماني ببزلنايو نعانا رأنا تبو دلو أحاديث كن رئينا مالتيو. طبعا إذا كتاب زي عمدة الأحكام أبو عبيتي جامعتات أبو عبيتي معاهد دمهاروئيو معناتو ብዙሕ ነገራት እቲ ኣድላይ ዝኾነ ኣስላማይ ዝደልዮ ኣብኡ እቲ ኣሕካም ዑምዳዊ ተባሂሉ ዑምዳ ቀንዲ ዓንዲ ዝኾነ ናይ ኣሕካም ኣብኡ እዩ ዘሎ ማለት እዩ። طبعا እቲ ሙአልፍ ረሕመቱላሂ ዓለይሂ ብዛዕባ እቲ ተኣሊፍ ናይዚ ክታብ እዚ ንምንታይ እዛ ክታብ እዚኣ ኣሊፍዋ ረሕመቱላሂ ዓለይሂ سبب ناي تأليف يزارب مالتيو انتهى يبل فإن بعض الإخوان سألني اختصار جملة من في أحاديث الأحكام مما اتفق عليه الإمامان. طبعا الإمامان قبل كله إمام البخاري وإمام مسلم مالتيو أئمة في الحديث شرط غيرو ما في كتابناتهم بجيكا صحيح متصل السند ناب رسول دبت تحت زي كوينو كايلي أين سفرولنا إلهم كتابهم أحاديث دتراتر زي بلو رسول عليه الصلاة والسلام كم زبولو أحاديث الصحيح البخاري ومسلم لنا أمو حجي قال حواتسني إمام البخاري إمام مسلم للتسامى معلو أبناي أحكام طرح زملكتي ديت ألفوا لنا كتاب ديت قبروا لنا مسبولوني أنا دماني فأجبته إلى سؤاله حراي لدماني رجاء المنفعة به ستتت أميل دما نزق الدايزي جميريو يبلو مالتهم. طبعا علماء كلاتهم تم زحالفوا تم زلو رجاء كابرب سبحانه وتعالى تزعبي تسفاء زقبروا التأيو. أولا طلب العلم ناب علم اختبقس نكلخا رفع الجهل عن نفسه ثم نشر العلم. أول شيء ناب علمك تقرب كلها زي فلتو كفلت الكاتب القس مالتيو فلت كادماني نتي لفلت كادماني ناب حوات كان كتبت صح مالتيو. ولذلك انتايلو أسأل الله أن ينفعنا به إلو ربي بزي قبرنا يدما ربي تتأكم يعني تتأمنا يقبر لنا إلو ومن كتبه نعوز كتبه لنفسه أو سمعه بسمعه أو قرأه وإذا قرأه أو حفظه. إذا عمدة الأحكام بزح سبيو كان أحاديث ده حفظا مالتيو أو نظر فيه أبو زلوين زكاتات السبزخونة أن يجعله خالصا لوجه الكريم ربي كابتي الله لهم يسرحوا كاباتهم يقبرنا
موجبا لفوز لديه في جنات النعيم فإنه حسبنا ونعم الوكيل له ربينا كلاتنا ربي حجازنا تي نعمة تزبلت نتقع له دماني رب العالمين ينابو دماني نتقع له في كتابه بسم الله له جميرو مالتيو. نعم طبعا إذا كتاب زي بزوح شروحات له بزوح كتابتي نزي كتاب نزن عمدة الأحكام زركب أحاديث شريحة مو حدا خابو شيخ محمد بن صالح العثيمين كال أوتوين أبو الفلاح تبعها مسك الختام دبل كتاب عبي كتاب له درجة قال سلست أربعة ويسكب حمشت مجلد دبتزح مسك الختام في شرح عمدة الأحكام زبل كتابين قالوا مالتيو كلاتهم لمن يوم زقلصو نتن أحاديث ناي أحكام تقيسن زلوا نعاتن يوم زقلصون زبرون مالتيو. طبعا كتاب بمنتاي له أرست جميرو كتاب الطهارة له كتاب الطهارة. طبعا الطهارة أبقى أنقوان تدعمت إن أبقى أنقواني عرب طهارة مالت نظافة مالتيو تسريت مالتيو. لكن بشرعي طهارة طهر دي هذا اللي انت دعي كان حدث ارتفاع الحدث وزوال النجس مالتيو. حدث ودوكا زفرس انت دعا اقات اموكا اللقينو نعوه بودو غيركا انت دعا الكايو كومو دماني نجاسة زخون بأكالات كاديو ويبتسقدو اللبوتا ديو ويبفل لك بأكالات كان تدعا أنت إحكاية دماني إذي ارتفاع الحدث وزوال النجس دماني طهارة يبهال مالتي وتطلق على نفس التطهر وهي بهذين المعنيين حسية. ارتفاع الحدث وزوال النجس كنبل كلنا زر أي نجر نجاسة بسخونة كدان كاديو ويبتسقدو اللبوتا ديو انت دا الكايو إذي زر أي زدهسس مالتيو. وتطلق على الطهارة المعنوية طهارة ما معنوي زي دهسس لكن طهارة العقيدة أبوشت لبخا نايوشت لبخا مصرايوين طهارة يبهال مالتيو. طهارة العقيدة كاب شركي طاهر كتكون لأنه الشرك هو نجس كابوه تطهيرك وحدانية نيربي لا إله إلا الله محمد رسول الله الكعقيدة صحيحة كتملؤن كل خالب وخال زدماني طهارة يبهال مالتي. طهارة الأخلاق ونا لنا حقد وحسد قبل بزركبي كاب حقد كاب حسد كتنصهن كلخا كتصريون كلخا حسد دي بالكا تكون كلخا طهارة معنوية بإيدك دزهسس كوت زي كونه بزوين طهارة أي مالتي. ولذلك ربنا عز وجل خذ من أموالهم صدقة إلو صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. تطهرهم يعني زكاة كتوتسن كلخا طهارة أي مالتي تطهيري نتي بزي كبو ويبقلد متسكاد تحاوسة كانعو تنصه اللخا مالتي. وطهارة كاب بخل كاب نعيت راح مبال دمان كابو دمان تنزها لخا. ولذلك خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بهايلو. كمون ربنا عز وجل إنما المشركون نجسلو شرك زلو كفر زلو كحدث زلو نجس تباهيلو. نجاسة بحسية بأكال يكونن نجاسة ناي قلب مالتي وقلبها كالطهاري زلو بجك حد واحد الأحد بجكاتي الله سبحانه وتعالى سماين مريتن زخلقه نعوت زي كوينو كالي زملخ يلن كالي عبادة زقبؤو يلن كالوت كلاتهم باروت يوم إلكا نزهنا نايلبي توحيد كتملن كلها هذه طهارة. لكن شرك كفر انت لك خوينو إنما المشركون نجس ربنا عز وجل. وقد بدأ المصنفون في الفقه وأحاديث الأحكام كتبهم بالطهارة كلاتهم اتهم أحاديث ناي أحكام زدالو كتابتهم بمنتهي يجمروا بناي طهارة يجمروا. نمنتهي انت دعا تباهيلو لأنها مفتاح الصلاة. مبقى سيناي صلاة كسجد انت دعا دليخا ناب صلاة كتأتو قد ممئتاوكا
كتمالؤ زلكا طهارة مالتي والصلاة دما انتهى التي هي آكد أركان الإسلام بعد الشهادتين عندنا بسلمنا ناب إيمان تأتوكا شهادتين يا لا إله إلا الله محمد رسول الله دحريزا شهادتين عندي عمل دمان تمتس انتهى صلاة يا فلا صلاة إلا بطهور صلاة دماني بزي طهارة يكونني ولذلك بقار نزع عباي عبادة زي أنا بقى نختأتو مس ربخ تراهب انت الأخوين كأول شيء كتبقسوا له زلكا كافتك عندي الشروط ناي صلاة طهارة ولذلك كتاب الطهارة إلهم أبناء فقه جمهور مالتهم نعم كموين وثم مناسبة قد لا تكون مما قصده العلماء بالذات وهي تذكر المتعلم عند بدء تعلمه بتطهير قلبه وإخلاص النية لله تعالى في طلب العلم كموين كتاب الطهارة خنبل كلنا اتناي قداماوي طهارة راح زي كونه كاب نجاسة خاب زر أي نجر وين زي كونه نايوشت أوي تبقو سخاوين ناب علم دي خاتبقس كازلخا وكتعلم دليخا ناي أقباب ناي سلات مجمع ياخت الطهارة اللي كايلنا مباري كاب تقندي طهارة دماني إخلاص النية نعم انت خاتبقس دليخا نختعلم تقوين دماني نياخا كتتصبق على كمالتي بأن يقصد بذلك وجه الله والدار الآخرة قص ربي فمدماني يوم القيامة كابتوم عوتات كخون إلك أخذت بقص دلك أمبر عالم نختب بحال فلات نختب بحال ويدماني نسب نختكاتا علو إلك نحما أغنياتات إلك أخذت بقص يبالكان ممكن كتفلت إخا لكن بركة زي يقول لي يزخون إذن مجمريا ጥንቃቄ ስለ ዘድልዮ እቲ ኢኽላስ ብኡ ድማኒ ጠሃራ ዝብል ድማኒ ብኡ ይብገሱ ማለት እዮም أولا ክትብገስን ከለኻ ናብ ዕልሚ ማዕሪፈት ወይ ረፍዕ الجهل ክትብል ኣለካ ኣነ ስኒ ዝብገስ ዘለኹ ክዕለም ኢለ ክታበይ ዝግንፅል ዘለኹ ናብቲ ዝኸይድ ዘለኹ ናብቲ ዝጓየ ዘለኹ ዝኸይድ ዘለኹ ክፈልጥ ንረቢ ስብሓነሁ ወተዓላ ብፍልጠት عبادة من انتن كجبر كتبلا لك وحفظ الشريعة الإسلامية كومو دماني رب العالمين زوردو كحفظت لزلو كحلوس لزلو أنا دما كابتم حلو تناتو خون كابتم قريئهم ونشرها بين الناس نابسبات وينزم حلالفو كمتا رسول زبولوا نعاء كمت النبي عليه الصلاة والسلام نضر الله امرأ سمع مني مقالة فوعاها فأداها كما سمعها إلهم ربي ينورو برهان يقبرو إلهم النبي عليه الصلاة والسلام دعا جيرملو نا حديث سمعوا فوعاها لك كما أجيرو حافظو كم تاد سمع جيرو دحلفها إلهم نزين خركب زبل تبقوا سخلو وكالو مالتي وحمايتها والنضال دونها كمدماني كقالس نتدين بكل خبصحو ورفع الجهل عن نفسه وعن الناس لنفسي أفلت أخلوني سبات وين كفلتو حتى يعبد الله على بصيرة رب العالمين دماني نربي عبادات قبر دماني على بصيرة على علم بعلم جيرم منتن نرب سبحانه وتعالى عبادة قبرو نزي بقصد اللخو إلكا طهارة معنوية طهارة داخلية دماني يدلي كمالتي نوشتي نصهنا دماني حتى أقدس زخوني مالتي الإخلاص زخون يكون عمل صالح ناب رب قراربك تسرحن كلها كلتة قد ما كنت كلتة شرطك مالا الله أولا الإخلاص لله الكفت بقسال لك كالي على ما كالي تبقسطات كله كايقولون تغمنا الدنيا ديو ويكالي مسناي الدنيا تتحازي تحستو كتقرب بالكان أبكي أب علم انترات بكيس كمالتيو إذن ويدماني أي عبادة أي سراح تسرحو إخلاص يدليو مالتيو كال أي شرط كال أي قد ما كنا الدماني المتابعة كم تا رسول عليه الصلاة والسلام دسرحوا كم أجير كأخاتا عبادة بتصم زلك هذا كلت انترات مالينا الإخلاص
والمتابعة تقبل يركب مالتي أبواب ناي فقهي كتعلم علمي ناي طهارة ديو شروط الصلاة ديو واجبات الصلاة ديو أركان الصلاة ديو كاب ناي صلاة ديو كتفلت إزي كابتي عبي خير كومو دماني انت دا تبقيسكا تعلم على تفلت على خوين كاون رب العالمين خير دليل كالو مالتيو ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام انتايلهم من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين لهم تدعى رب العالمين نحاد سب خير دليل سني أبدينو فقه قبرو فقه يهبوه لهم باري فقه أبدين كلوكا خيري أي مالتي بمفهوم أنصار نايزي تردو دماني رب خير تزي دليل دماني أي فقه نبدين مالتي باري رب خير تدليلك فقه نايدين فقه علمي كلوكا إزي كافي عندي أقدر تزكوني ولذلك إخلاص لله الكامسرح أقداسي سلزخونس أبتناي كتاب ناي فقه تعلمنا نكلنا حجي أبناي فقه كتاب أول حديث أبزي كتاب زي عمدة الأحكام أقريبا موزلو انتاي انت دايلكا أول حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه إنما الأعمال بالنيات تبل نعم مجمريا أبز كتاب زي ذكروا ما مالتهم إنما حديث عمر بن الخطاب طبعا حديث عمر بن الخطاب مبزحته أسلامي ولله الحمد والمنة نذا حديث زي آية حفزائي إمام النووي أبت كتابهم الأربعين النووية وآية مجميرهم كتابهم رياض الصالحين وين بزي آية مجميرهم إمام البخاري وين كتابهم مجميرهم حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه انتهي لهم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نبي عليه الصلاة والسلام سي قبلوا سمع يوم يقولوا سيدنا عمر بن الخطاب انتهي لهم نبي عليه الصلاة والسلام إنما الأعمال بالنيات وفي رواية بالنية إنما الأعمال بالنية وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها أو امرأة يتزوجها تمان لنا فهجرته إلى ما هاجر إليه إذا حديث إذا عابي حديثي أقداسي زخوني أكله أعمال ناتنا كنسرح كلنا كنبقز كلنا إذا حديث زي أقول لك زي أبقى منا كله إنما الأعمال بالنيات وسيدنا عمر بن الخطاب جمع غفير صحابة أكبر من كله منبر كوينهم سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول عليه الصلاة والسلام كبلو سمع يوم إنما الأعمال بالنيات عمل ناتكا رب العالمين جزاء ناتكا ذخف لك بتانيا ناتكا أنت عينت سراحة كسباتي سرحو كلت يوم اتحادة صفر بزيرو يوزي اتحادة دما كالجبال كندقو بتات حسنات حيزو يوزي مالتي كلتين تنتقبارتين كلتين حال عينتها كايدة أنت قايدا لكن تاي فلياتن تيلكا النية إنما الأعمال بالنيات اتحادة كبقسن كله ولا نفسلات تبقسو خيدو لله يلو حدد ماني يرائي كمنافقين نفسلات كبقسو كله رياء سبتريقهم يمزخودو مالتهم ولذلك كلت يوم بيتيهم حانت عينة ركوع حانت عينة سجود حانت عينة السجاجدة سجيدو بسلام عليكم يلوم إزي بزاز سرحا كوادا زنبنيا يقون نيوس لزخفة إزي دماني لله يلو استبقس دماني درجو كبي بالمالتي ولذلك نية تقندي كنت ويدماني كتقري زلو أكالات نايود سب حسن النية مالتي نية خاخ تتطبق لك ولذلك كم قدامت كل جدي خب تعبيتي أبوتاتنا دعاء قبرو ربي
نياكم يتصبقلكم إلهم دعاء يقبروا نيرهم. هذا هو الصلاح. إذا تقندي مربط الفرس كم زبلوه مالتهم تقندي كتعري كتسلح رب العالمين كنتاتنا كعريلنا تخوينو نيانا خسلح له كل تبقسنا لله تيبك لله الكاتب خلقك لله الكاتخلق استزاربك لله الكاتزارب إذا نيا زياء أبقيات أبتو مالتيو في الأعمال الظاهرة والباطنة قداماوي دي سراح ديو مالاوي دي سراح ديو بأكالات كاتسرح ديو كل مفتقر إلى النية نية تدليا مالتيو نية صالحة نية حسنة صبوت نية انت دقالوا خوينو عمل ناتكا ثمرة زلو فرز زلو يقون مالتيو فمن أسس بنيانه على تقوى كل جزء تأبقى قساناتكا بسم الله الكا بقسم كلها نياخا صالح انت دقالوا تاني اشتي تراح عباي كندقو بيئات خون مالتيو ولذلك انت يبلو كم من أعمال تسقرها النية كنتي قوبو زخون عبي سراح سريحون كله لكن بسنك النياناتو بزحم نياناتو نتحتي يورد مالتيو كم من نية صالحة دماني اشتي عمل كلا بتاطبوت تبقسو بتاطبوت نيو دماني كندي قوبو أجر دماني يركب مالتيو لذلك ذي صلاح النية ناي وشتخام مع الرأي التقان بيو مالتيو ولذلك قل السبات كميجركا أبذي درجة زي بتحكا كبلوا من كله والله كنت زي عمت أكل تقاليسة رب العالمين دماني يبوني نعم ناي شيطان قالو دخونك تسرح تدلي لا زي رياك يدخونك قدفاوين بلكاي شيطان كأني مداخلنا تدما بزحيو ولا نعمل الصالح نتخير نخي تسرح كمان مليسو ندحري تقوتكايو ولذلك معرفة مكايد الشيطان أقداسيو أحيانا وين نخير تبقيس كخلخا والله زي أسدحان لو معل ساي تزارب يخا وإنما لو معل ساي تعلم يخا لو معل ساس كم زي تكبر يخا بلكا هي أبرياء كي تأتوب لكا كبتاسر كقواد لكا بقيدلي ويد ماني سبات مستأكبو قلو لا لو معلتي حجخ تزارب على لكا بلكا مكنياتو بعل قلو له استخاء ناتكا أفلت أخا حجي إخا ختم تسوز لكا يبلكا ولذلك كندي علماء عبيتي كله أبقل مناسبات سب يكاتع الزارب يبل يقبلوا مالتهم بأزيادة مش بقدام يتعلمنا نيركا خمزيات بالنيركا لما خبتم صالحين عبيتي مش تبل نيركا زي أسعد إمكاننا زي كل زيادة أني كل أسخا تفولت أنديم دزاربو نيروم انت خوين كاد عادي تزاربك مسبولو والله شعو أنا كعلمكم كله لله اللي تبقي سيسب كفلت إليه حجي قنا بزابو تازي أزنبورو قن ناي كتي عم تبقي سوم نيرو دحر دعم ناي كتي عاتيد ما نختع نفلتتناتي نخفلت لزخنا بهم يدي تزارب كبلو ولذلك يعني حساسيو كم زي سنسيتيف جدبهات يقضخونا نقري قداي ناي أعمال مالتيو ولذلك إمام النووي رحمة الله عليه تايبلو العمل لأجل الناس رياء سبات كريو لي الكا سبات كريو لي الكا مسرح شركيو من تسبيل كان تناسر يحكي أنت أبو وقعت في الشرك الترك من أجل الناس دماني رياء له سب يعني سبالو ويقليل كعمل دماني ختقدف دماني أبرياءاتي خالقها بمعنى قلب خاسني مسمن تشاغلوا لها مسدق سبات لا خلاص ندق سبات رسعيهم بين الحجر والبشر حدق بروم يهلو أيهلو مسخات راح مستي إمكانيات كا مستي كلتنات كا مستي توقسونات كا مسيح أختر راح دلكا بريو كم زي لزخانت لو معلتو يقلس لزولو إلكا تبقس نقدمت كتيدي بالكان مالك ولذلك حادة كابو دماني العلم علم طلب العلم من أفضل القربات زبالت
بربي زكراربك صراحة انتهي التباهل هو طلب العلم، لكن يحتاج إلى إصلاح النية. نياها ونيانا كلاتنا كنطبقه لنا مالتي. إصلاح النية هذا كابتي أقدس زخني مالتي. ولذلك طبعا إذا حديث ذي إنما الأعمال بالنيات عابي مجلس عابي شرح زد ليه، لكن مختصر نلوم معلتي إذا حديث ذي من يوم أما حلالي فما أنت دعيلنا هو عمر ابن الخطاب أمير المؤمنين رضي الله عنه وثاني خلفاء المسلمين الفاروق. إذا حديث ذي سيدنا عمر ابن الخطاب أبو حفص تباهلهم مفلوتو أبو حفص تبهالو بتي شمنا يقالون بتي دماني تشير إلى الأسد، قوة ذنبورهم، حيل ذنبورهم. كناه النبي صلى الله عليه وسلم الفاروق وينبهاليهم لفرقه بين الحق والباطل. سيدنا عمر أب إسلامنا مسأته جين أبتي أب عسراتات ويا بربع مسبوطحو أخاخي بومتهم مسلمين شعو مسلمون عمر بن الخطاب بجهد كجهدون جميرهم تم مسلمين تحابيهم زنبورو مالتهم. عمر بن الخطاب أسلم بعد 40 رجلا تحري 4 سبوت كمدماني 10 زخونا قبدك انستيو أو في السنة السادسة من النبوة. أما بل شاد شيء عامت نبينتنا رسول عليه الصلاة والسلام في يوم مسلمهم عمر بن الخطاب رضي الله عنه. يلقب بأمير المؤمنين بعد وفاة أبو بكر الصديق. أبو بكر الصديق خليفة خوينهم من الرسول عليه الصلاة والسلام، خليفة رسول الله تباهلهم يفلطوا نيرهم سيدنا أبو بكر. سيدنا أبو بكر مسموتو بدحريو عمر بن الخطاب خليفة خوينهم. خلفاء الراشدين 4 اللونا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم أجمعين. لكن سيدنا أبو بكر خليفة يبهال نيرو بدحريو دماني عمر بن الخطاب مسمته تكرار كيكون. لمثالي نمنتاي خليفة تباهيلو مالو متكأتا ناي رسول يمرحو سلزنبورو أبو بكر بدحري دماني عمر متي حجي خليفة رسول الله كبهالي. سيدنا عثمان مسموت دماني خليفة رسول الله كبهال. نزي تكرار زين خيمت إلهم أمير المؤمنين تباهيلهم مالتهم. بويع بالخلافة يوم موت أبو بكر الصديق رضي الله عنه. سيدنا أبو بكر مسموته سيدنا أبو بكر أشرهم لهم إلهم عمر يكون مسمولهم مبايعة تغير لهم مالتهم. طبعا كله أبو الدنيا أي تاريخ فلان تيلكا أبدا على تزيئات ولدوا أبزي آدمان مويتي خاتبل تغنيرهم رب حفظهم دعلمنا كل جزي أبدخون كتابتي قرئن كلها بسم الله الكا تجمر زي شيخ زي فلان ابن فلان يبهال. مثلا الشيخ ابن عثيمين رحمة الله عليه أب عنيزات وليدهم أبشحن 347 هجريات بل دحري كنبا خلخاد ما نصني حلكا دماني توفي سنة كذا مويتو دماني أبعلت كندز دماني بل كله حجيت يا عبرة زعلمنا زنبورو رأي وز بحال زلو كندي كتاب تقرأ يعني ولد سنة كذا وتوفي سنة كذا. هكذا الدنيا نهاية يعني مدمدم تازلوا حتصار جزيئة مالتي حتصر دماني يعني حج عمر بن الخطاب أبشات شاي عامتنا نبوة يعني مسلمهم أبسنة كندزي عدمي ينيرو كتبل تانيحكا دحري دماني توفيات مالتي. هكذا الدنيا. ولذلك دحري أبو بكر الصديق مستنحو استشهد على يد نصراني يدعى أبو لؤلؤة وقيل مجوسي دي ونصراني دي تباهلو فجر انداس قدوهم كله بمتيئو بكاراس مزمل اجيرو طعينوهم واستشهد عمر بن الخطاب. سيدنا عمر أبتقديتي بزي
كاب الدنيا اليوم مالتهم. طبعا عمر بن الخطاب مناقب ناي سيدنا عمر بن الخطاب قصيركا أي ودأني مالتيو. كان من أشرف قريش كابتن بلوصات زبهالو أب قريش زنبورو حاجة كاباتهم عمر بن الخطاب أسلم في السنة الخامسة أو السادس بعد البعثة. فكان في إسلامه عز للمسلمين. إسلامنا عمر عبي كبرة نيرو نتهم مسلمين. شهد المشاهد كلها، كل غزوات أنصار رسول تبجيسهم زموتو زنبورو بالتخايد وقعتها كله عمر بن الخطاب خافي لهم يوم. وتولى الخلافة بعد أبو بكر الصديق رضي الله عنهما بأحد منه سيدنا أبو بكر وسياقة دفهم بدحريو خلافة دماني عمر الخطاب وسيدهم. فقام بها خير قيام بعده. تزبلت زمن تزبلت دماني كايدا دماني سيدنا عمر أكايدهم مالتهم. وفي آخر ذو الحجة ب4 ليال بقينا منه طعنه غلام مجوسي. حدا مجوسي مزيئو لعمر الخطاب قتلوه. وأمير المؤمنين قد كبر لصلاة الفجر. صلاة الفجر اتوي لهم الله أكبر لهم كسكدوا خلوا أبقى قتلوهم مالتي. فحمل إلى بيته تسكمهم نجزا وسيدهم. وتوفي بعد 3 ليال سنة 23 مبل عسران 3 هجرية مويتهم مالتهم. ودفن مع النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر رضي الله عنه. كابتي عبي عدل ودماني بالجاز وسد ودماني من سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام كم ودماني من سيدنا أبو بكر أبحاده بوتات غبيرهم مالتهم في حجره أو في حجرة عائشة رضي الله عنها. فكانت خلافته 10 سنين و6 أشهر وأيام. خلافة سيدنا عمر 10 عامت مريحنة حيزهم 10 عامت 6 ورحن قلع معلتاتن رضي الله عنه وأرضاه. ربي يرضي لهم. شهيد يعني أول شهيد أو ختم خلفاء سيدنا عمر بن الخطاب يوم مالتهم. طبعا النبي عليه الصلاة والسلام مسموته من يحسبهم من يقبرهم أبي قبروا زبهل صحابات زراريبهم كابتي ببصحهم أحاديث تكون يكون نبي أبتا زموتا أب أي زقبر زموتا بوتا أب أي زقبر. إذن انبقار أبتا زموتا أي زقبر نبي عليه الصلاة والسلام أبتا زموتوا بوتا نتا دكي سوم لازم نبورو نعاء العلم أبقى كبيرهم مالتهم. بدحريو سيدنا أبو بكر أبو آن عائشة سيد الرسول عليه الصلاة والسلام دماني مسموتو دماني أبقونهم تقبيرهم. بدحريو عمر الخطاب استئذان جيرهم فقاد حاتيتهم كاب عائشة أبتا تقى رسول مسبولو حرايت إلى كدات لهم أبقى دماني عمر الخطاب هدفينهم مالتي. الجي زيارة المدينة كيدن كلخا ناي رسول عليه الصلاة والسلام قبرناتهم زيارة مسكبركا كوموني أبو بكر زيارة تكبر كومو دماني ناي سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنهم جميعا زيارة تكبر مالتي. ناي رسول مسبزعك السلام عليك يا رسول الله تقول مالتي انت لقاء يعني نشهد لك أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة بالقلق سلف الصالح كومو بلوس لزنبورو كومو دماني لسيدنا أبو بكر دماني السلام عليك يا خليفة رسول الله تقول كومو دماني أبناء عمر دماني السلام عليك يا أمير المؤمنين الكا نزام سلستيوم أجي أبو الدنيا زلو زيارة زقبرة مدينة بو عبدالكا مقصد نزيارة نقبري يكون كان تخيد لكن أبو مسبت أحكا أبتي بوتا مستي مسجد سلزلو سلامتو لهم مالتيو. نعم هذا هو عمر بن الخطاب. طبعا سيدنا عمر بن الخطاب عبيار استيو تا حديث زحلفوا حديث إنما الأعمال بالنيات تبل
أبزي كتاب ناي فقهي أبو أبواب ناي فقهي قدام من التسفور ونساء تمعاني ناتا بإذن الله تعالى عبد مجزء إن شاء الله كابو نوستو فوائدوين كنرئينا مالتي ونسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه كمزي إذا كتاب بسم الله إنا جميرنا يزلنا إن شاء الله الحمد لله إنا دماني نقتملو نودعلو دماني ربي يوفقنا نابلكونا إلو محل حستي أبزي أود وأسأل الله عز وجل أن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وأن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح والله أعلم صلى الله وسلم على نبينا محمد